تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरतुल बकरा का सबक नंबर 18 पढ़ेंगे। तो आइए सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तअबुदूना इल्लल्लाह لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض
فما جزاء من يفعل ذلك منكم فما جزاء من يفعل ذلك منكم صدق الله العظيم